بسم الله. غنصيبو واحد القناع او ماسكارية او ماسكارا، الله يحفظنا ويحفظكم من هاد الامراض اللي ولات دابا منتشره، ودابا ما كيتلقاوش في السوق، وبنادم يمشي لشي بلاصه فيها بزاف ديال الناس، واحد يعطس وواحد يكح. ايوا الله يحفظنا ويحفظكم من جميع الافات. غادي نصايب وحده بالثوب، ويكون الثوب ديال القطن، يكون بيض من الاحسن. المهم دابا غادي ناخذ واحد القياس، غنديرو تقريبا 16 سنتيم، وغادي نقطع واحد المستطيل فيه 20 سنتيم. غندوبلوه على جوج، عندنا واحد جوج طريفات، كل واحد فيه 20 سنتيم ديال 16. غادي باش غنديروه غير في الودن ديالنا، نعلقوه في الودن ديالنا. دابا غنشدو هاد الثوب، نديرو واحد البليات ديال تقريبا سنتيم تطوى. بحال هاد الجهه كي بحال هاد الجهه كي بحال هادي حتى هي تقريبا بحال ومن بعد غادي نخيطو، غادي نجيبو الخياطه. وهذا غادي نديرو ليه هكا باش يجينا في القناة. غنخليه 1.5 سنتيم ونركبو لاستيك. نقدروا نديرو هذا النوع، نقدروا نديرو شي نوع اخر مفتوح يكون عريض شويه، نقدروا نديرو خيط ولا اي حاجه على حسب الموجود. غنبداو الخياطه من هنا حتى لهنا، ونخليو هاد البلاصه محلوله. من غادي نقلبو ندوزو الخياطه عليها كلها. من بعد ما خيطناه غنقطعو هادوك القناة.
غادي نسد هاد البليصه هادي اللي متقوبه، غادي نخيطها غير ببرا وخيط. بغينا ندوزو خياطه على كلشي ندوزوها، ما بغيناش نخليو غير هكا ماشي مشكل. نديرو لها بحال خياطه ديال المخده، نضربو ضريبه هنا وضريبه هنا، ضريبه هنا وضريبه هنا. هاد طريقات الخياطه كنديروها لاي حاجه خليناها محلوله باش كتجي بحال الخيط من الداخل. دابا ها هي الواحد يدير جوج، وهذه راه صبني ما غادي تلاح ما والو، صبنيها عاودي رديها. البلايص اللي يكون فيهم الزحام الانسان يستعملها. هاد الساعه الله يكتب ما كاتب الخير، بزاف الامراض وبزاف، واي واحد كيخيط ولا ما كيخيطش ماشي شي حاجه واعره. زائد عندك ماكينه ولا ما عندكش ممكن ديري برا وخيط وتخيطي، ماشي شي حاجه كثيره كبيره ولا قصيره. ايوا هي هذه النتيجه. الله يحفظنا ويحفظ جميع الاوبئه، الله تعالى يحفظنا يا حفيظ يا ستار.